بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة ووصفة جديدة من وصفاتنا وقناة وصفات. وزي ما وعدت حضراتكم ان احنا هنتكلم كل يوم ان شاء الله في وصفة جديدة ومهمة. والنهاردة ان شاء الله هنتكلم في وصفة بتعالج مشكلة شائعة بين كثير من الناس. كتير منا بيعاني من المشكلة دي. ايه هي المشكلة دي؟ مشكلة الشخير. وهو نايم تلاقيه بقى ايه، موسيقى شغالة. وفي ناس كتير وهي اول ما يجي ينام، بس مشكلة الشخير دي عنده ما تخليش اللي جنبه يعرف ينام. ودي مشكلة طبعا مع الوقت لو الشخير زاد وبقى مزمن، ده موضوع لازم يتم علاجه. فاحنا ان شاء الله هنقدم وصفة النهاردة بسيطة وسهلة وطبيعية زي ما وعدت حضراتكم. وصفاتنا دايما طبيعية، وصفاتنا سهلة مفيهاش اي مشكلة. هنقول وصفة بسيطة كده هنعالج بيها بإذن الله، والشفاء من عند الله طبعا، مشكلة الشخير. الوصفة دي هنستخدم فيها عشب مهم، هو عشب النعناع. هنستخدم النعناع ده فوائده رهيبة. وبمعنى أدق هنستخدم زيت النعناع. بمعنى أدق هنستخدم زيت النعناع. زيت النعناع ده هو بيستخلص من أعشاب النعناع المزهرة، وده سهل ممكن تجيبه طبعا من أي عطار. هنستخدمه ازاي عشان نعالج الشخير؟ الموضوع بسيط جدا. هتضيف قطرتين من زيت النعناع على كوب من الماء. تجيب كوبايه ميه وتضيف نقطتين بس من زيت النعناع، تمام؟ تدوبه وتتمضمض بيه غرغره، مش تبلعه، تتمضمض بيه قبل ما تروح تخش تنام على السرير. تتمضمض بيه. ادي كده الخطوه رقم 1. ركز معايا، عايزين نتخلص من موضوع الشخير ده. هنجيب ايه؟ كوبايه ميه، نحط فيها نقطتين من زيت النعناع، نقطتين بس، ماشي؟ ونتمضمض بيه غرغره كأنك بتتغرغر كده، ده قبل ما تخش على السرير. نقطة رقم 1. النقطة التانية، تحط نقطة زيت من زيت النعناع على صبعك، نقطة واحدة، وتفرك بيها اسفل الانف او الجيوب الانفية. يعني صبعك كده في جيوبك الانفية، تفرك كده متعص او ما انت بليته نقطة زيت، حط على صبعك نقطة زيت، وتبدأ تفرك كل جنب، اليمين والشمال، فركات بسيطة كده ناعمة كده، وتمام. وخش نام على السرير يا سيدي، وان شاء الله احلام سعيدة ونوم جميل هادي، ما يكونش فيه ان شاء الله الشخير ابدا. كرر العملية دي يوميا قبل النوم، ان شاء الله تتخلص منه نهائيا. دي كانت وصفتنا النهاردة. زي ما قلت، وصفة بسيطة وسهلة وفوائدها عظيمة ان شاء الله. اشكركم على حسن الاستماع مع وصفة جديدة غدا بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.